تعالوا شوفوا هذا المقطع الفيديو وبعدها نحكي. قبل لا تنزل الصورة بس حبيت اوضح لك فد موضوع صغير. هاي الانسانة ترى بنت نبيكم، يعني بنت الرسول محمد عليه الصلاة والسلام، يعني النبي اللي انت جاي تمشي وراه واللي تسمع احاديثه، وبنفس اللحظة هي زوجة الامام علي عليه السلام، وبنفس اللحظة هي ام الحسن والحسين. وتالي متالي تجون تنزلون الصورة مالتها. زين okay انتم تكرهون لانه فدوة الكم، بس لا تنسون نبيكم محمد عليه الصلاة والسلام اللي علمكم على الدين الإسلامي. يعني هيك جاي تأذون أهل البيت عليهم الصلاة والسلام، يعني ما أعرف من عقلية أنتم شايلين. يعني تخيلوا هي مو قصة طائفية ولا سنة وشيعة، هي قصة انه هاي بنت الرسول عليه الصلاة والسلام، وانتم جاي تسوون وياها كذا شيء. ما اقول لك بس شغلة وحدة، ان شاء الله فاطمة الزهراء عليه السلام هي اللي راح تسامحك على الشيء اللي سويته. وتحياتي لكم، ولا تنسون هذا حسابي، حطونا like المتابعة، واهم شيء سوونا explore.